Aslam Anasselkol, je ne sais pas qui va regarder cette vidéo. J'ai pas l'habitude de faire des vidéos et généralement je suis pas très à l'aise dans les vidéos. Mais statut طويل ما تبعش حاجات في مخي تدور ومبقاش حاجات حاب نكتبهم ونعبر عليهم ما لقيتش كيفاش. Donc je me mets à la vidéo. Depuis 3 jours واحد مش فاهم شنو اللي صاير وشنو اللي مش صاير وكيس كي سباس. Je parle في ها ديجا حتى لساني بدا يتلاكوت. مي اول حاجه نحكي عليها لا فيولونس. مرا تمشي تشكي ما يستعرفوش بها. هذه خاطر زميل ممكن ما في برشا حالات هذاك اش قاعد يصير. من بعد في الاخر يروح يقتلها قدام صغارها. Peut-être la bonne ou mauvaise nouvelle, je sais pas comment le prendre, que les féminicides c'est mondial, c'est pas lié à la Tunisie. La semaine dernière, Kif Kif, c'est un couple, elle a porté plainte pour violence, ou Saïbou, ou Raja, où il lui a tiré 2 balles dans les pieds, ومن بعد حرقها وهي حية قدام صغارها. كيف في فرنسا. في الكويت فما جريمة اللي صارت عندها قريب شهر كيف زاد الحاكم ما خذلهاش حقها. جو سي با où on en est, je sais pas شنو آخرتها. je suis pas quelqu'un اللي يوهق فيسع ولا يخاف فيسع ولا il crie au loup, mais je me rends compte ديما مثلا كي نبدا نروح في الليل وحدي ريفلكس نبدا واقفه فيا فو. شبابك كرهبتي الكل مسكرين، الباب متهني عليه اللي مسكر، بخميار محطوطه، عينيا تبدا كاميرا 360 نعس كان فما حد جايني من تالي. في مخي لازمني ديما عندي حاجه في البوتاغون من تالي pour me protéger. الحمد لله jusque là j'ai pas été victime d'agression. Mais بالحق on est très agressif ما بين بعضنا. انا بيدي جو مو كونت ساعات واحد يقص عليا في الكياس نشعل ونصيح ونولي نعيط ونسب، ومن بعد 2 minutes après je me dis mais صار finalement قص عليك. et après tout le monde est stressé. Je sais pas بالحق je sais pas, c'est un peu l'anarchie. je sais pas, tout le monde est stressé. c'est le rythme de vie, c'est توا ساعة المنتل هيلث نتاعنا شويه خوتنا واحد مسوا بالكوفيد. moi j'admets que قال الاخر sometimes maybe good sometimes maybe shit. mais بالحق وين اخرتها ولا وين الهربوين؟ قال الراجل. je me rappelle je vais évoquer حاجه صارت لي انا. جارنا متعدي علينا وديما يحط في كرابته قدام دارنا وكل حكينا معاه بالتربيه بالاخلاق. ما اذا هي مشكلة تحكي ساعات فما بتحكي معاهم بالاخلاق ما تمشيش. انا جيت نحكي معاه ولا عيط عليا يكفر عليا يتهجم عليه. حتى الجيران كي جاو يحزوا نتاع انتي يزي عايش بنتي انتي ادخل لدارك الوغ كو هو في الغلط. الارغيومون تاعو تمزبل في الرجال. حتى تبارك الله رجوليه في شكون يعلي صوته على شكون. Bon, heureusement pour ceux qui me connaissent, je me suis pas laissé faire et to be continued بالنسبة لي الحكاية هذيك. نتذكر مرة 3 سنين 4 سنين التالي نحوس في المدينة كالعادة. كي كنا نحوس في المدينة بعد شقان الفترة في رمضان في الزناقي اللي من تالي كوبل ماشي قدامنا لصقها للحيط. بحنا بيان سور لو ريفلكس اللي في مخاخنا كو بتاتر باش يبوسها ولا حاجه. اي فينالمون ينزل عليها بالكف. من بعد يحاول تهرب يهزها بمقص. بعد يرقد عليها رقبته على كرمتها. يظهر لي طلعت مشكلة حتى عند البوليسية الامريكان اللي قتلوا جورج فلويد. مي مونديالمون لا تكنيك. معناتها انا جيت نحز عليها. هي بيان سور تصحي وتحب تمشي تشكي في المركز. Et ce qui m'a plus choqué et attristé que خرجوا عباد على سياحة في الزناقي واللي هذا سكر فمك. البنات تحب هكاكا زيدها. J'étais la seule à la défendre. J'étais la seule femme présente sur les lieux et j'étais la seule à la défendre. Je sais pas من بعد هي كم تشكيت ولا لا. مشكلتنا متاع فوالا سامحوا ما عادش يعاود. سامحوا يحبك. en connaissance de cause معناتها بتتختيش صغر وقتها متاع سامحوا يحبك ولا هذيك يعمل على مصلحتك ولا يربي فيك. لا ما نوصلوش العادة هذيك عايش بنتي ومالك الا دارك وبو صغارك ويعملوا كل. بالحق je sais pas cette vidéo à quoi elle va servir, mais voilà je voulais la tourner que واحد محصور في الكونفينمون. دونك عطيه يفرح قلبه. تبارك الله قلبي معبي في برشا حاجات. et je sais pas c'est quoi les solutions. le projet de loi ولا la loi elle existe, mais finalement تمشي تشكي معناتها تلقاها راجلها يضرب فيها. et surtout توا بالconfinement, mais vu les circonstances, vu la famille, vu sa بين الف مصيبة, elle est dans l'obligation de vivre avec lui sous le même toit.
جمعيات شنية بتاتر فما عباد ما تعرفش شنيا الجمعيات، فما عباد ما تعاونش، فما فوالا. انا مرة جات نحزد على واحدة راه فيها رجال، قالتليش ندخلك اختي، خاتي بيحبني. قلت له والله يسامحني معلم، كان تحب حتى ضربني انا. Cette éducation qu'on a que doit se taire. Je parle de violence, c'est peut-être l'axe le كبير على la violence faite à l'encontre des femmes. Mais حتى la violence بين بعضنا. مرة ماما جات تحكي لي، انا جو با اسيستي heureusement على سان، راجل كبير يخدم في هذيك اللي تهز وكل، مسكر الكياس، جا الاخر بكرهبه كلمه على كلمه، يهز راسه يده يضربه بكف. عارك في الشارع، ما تبي تخرج تمشي تاخذ راح مضروب بكف. ابار اللي ضرب الكرهبه بصحتي مرة تخا تاكسيست دخل فيها، ما خاطر تو سامبلومون اللي تتسب ويدخل فيك وكل. علاش؟ خاطر ما حب يخليتوش يتعدى قدامك، الوغ كو انت لا بريوريتي عندك انت. لما الفت تاكسيست هكاكا في اللاك يزمر وكل، غزات له شبيك ولا يسب ويعارك. انا جلي بروفوكي وحبيت يخلط عليا باش نهزو وين البوليسيه، يا اخي فهمها الحكايه وهرب. من بعد مشيت كلمت البوليسيه وخلطوا عليا افكتيفمون. اي لغد فوالا يطلب السماح، فوالا اون سو روتروف دون لو كليشي سامحوا بو صغار. بخمم عليهم انت صغار. مشكلتنا زادك سيت ادوكاسيون انا نراها نتاع سامحوا كوني باغ راديك لا راديكاليزاسيون نتاع عمل تتخلص معناتها. سامحوا سرق، لا سامحوا بو صغار. لا نقل، سامحوا ندير شنيا، سامحوا ندبر، ندير شنيا. اون تروف توجور دو faux arguments pour justifier les erreurs qu'on fait. Je sais pas, mais بالحق زنقة وصلت للهرب عندها قداه. بالحق معناتها la vie est trop courte et finalement واحد j'espère واحد يموت في أحسن لي كونديسيون، مش مقتول ولا مدغور ولا حاجة. comment on va faire les prochaines étapes. فوالا حبيت أمون نفرح شوية قلبي دون سيت فيديو. بتاتر شنو اللي ديما نهدر عليكم نوسع لكم في بالي في لي فيديو. ربي قدر خير. بالحق لازمنا حل. انتر طون كل واحد ضيعك عليه، فاللي يدور بطرة واللي يدور بومباغاز واللي عنده ديما كلب يدور معاه واللي جو سي با معناتها. بور لو مومون بور دير لا لوا دو لا جانجل نو. بتاتر لا جانجل تظهر لي منظمة. انا فما اسد وفما فايزات، يا سيت اكيليبر، الغزاله ياكلها السيد و survival instinct وكل. ما احنا يظهر لي قعدنا بلا كنا survival mode. بعدكم مبروك ديسي لا كان هبط فيديو في ايامات العيد. اي فوالا كومونتير، بنعرفش عملوا لي تحبوا كومونتير بارطاجي، جو سي با سكو جو فو اي جو ميكسبريم لا. اسيسوا على ريحكم سورتو من المرض من كل شيء. Bonne chance à tous.